السلام عليكم، شلونكم؟ شلون اخباركم؟ وياكم حسين من قناة حسين سكاي. اليوم راح نلعب Among Us ان شاء الله. هذا ال map الثاني اذا اشتغل. صورت فيديوهات اثنين بس مسحتهن لانه ما اشتغل، ما اعرف ليش. ان شاء الله نقول ان شاء الله يشتغل ولا يفشلنا. نفتح هذا، لو شنو؟ ان شاء الله ال skin والاعدادات، ال skin الجميل مالتنا الخرافي. طبعا شباب، اذا تريدون اشرح لكم عن هذا التهكير قولوا لي بالتعليقات اشرح لكم. بي بس بي ذني بس، وما ادري اذا قبعات بي. وها هي اعتقد، وال map الثاني والثالث، الثالث خو مجاني صار، فالثاني بي. هاي ليش طلع يا معود؟ خلينا نلعب على السريع. هاي نصعدها، هاي نصعدها. اي 4، زيدوا يا حبابين، زيدوا. اي 5، زيدوا يا اخي، زيدوا. اي 6، 6. هذا ننقصهن على السريع. واخيرا اعدادات صاروخ يا اخي صارت. لا يا اخي، خلوا يزيدون، يلا. اي طبعا شبابك، حظ ماسوني، ما اعرف شنو هو هذا الحظ بالضبط، انه من شو اسمه، من اصور دائما اول game اطلع مجرم. oh my god، هم زين ما نسيت هاي الدقمه. شوفوا شباب، الدقمه ايش قد صغيره، خرب لنا، زين ما نسيتها. زين نبدي، يلا. oh my god، 9، هو هذا اللي اريده، هذا. اي 10 هم بعد احسن. اسمه impostor، اصلا ليش اسمه راح اكون impostor؟ لا، ماكو حظ ماسوني مع الاسف. فنقول ان شاء الله هذا ال game مجلودين شباب، ما كامل، يعني 3 مجرمين وكل شيء سريع، يعني حتى لما يفعلون المشكلة. شوف شباب بسرعة، انا متأكد هسه 20,000 واحد يموت، بس عندهم هاي الاضاءة ما بيها فائدة نهائيا، بس احنا عندنا فرصة لانه احنا مهماتنا قليلة جدا. شوف هاي نادرا ما تطلع هاي المهمة، نادرا كلش. هاي افتح. هلا هذا left game the game. شنو هذا؟ علق. هلو، شنو يا يمه؟ اكيد راح القى جثة، ما معقولة هذا غير مجرمين. شو ما معقولة ما قتلوا. لا، هناك جوا كان light blue، ايش اول white. والله يخوفون اثنينهم. هلو، اخترعت عبالي شو شنو. هلو واحد، هذا طلع، خلينا نقول له how how منو؟ هاي بيكم؟ شنو شنو العب ويا بوتات؟ هاو بوتات شباب، يعني تلعب هيجي بوتات، شنو رأسا الصوت، كل شي ما تحكي، رأسا الصوت. علي ليف ذكر وك على منو هاي؟ هذا داس الدقمة وطلع، هاي شنو؟ skip. هاي تعادل بس انا skip. هو اعلى صوت حلخ، على بيضم صوت على رحت شفتوه؟ مو مجرم يعني، ايش ما درينا احنا. اوه طلع مجرم، مو هو يعني غير واحد، يعني فد مجرم طلع من ال game. هم شي زي الفل. شنو هاي؟ oh my god، الناس تفترفر. ان شاء الله ما يطلعنا. على كل منا شباب. طبعا اكو glitch، اكو glitch واحد يحشر. شوفوا دوس انا دوما تكفون هنا. شوف شباب، هاي حشرت بعد من نقبع شباب، تحرك ما تتحرك، نادرا ما تقدر تدوس الدقمة. شوفوا هسه اقدر ادوس الدقمة، ادوسها، هو يمكن ما يقدر يدوسها. هاي غلط، مال واحد يشوف واحد منا غلط. هاي كنت هلا شفته، دوس الدقمة. حاشر اني شو ادوس؟ دا اشوفك ترى هسه يشحن ويدوس الدقمة. هاي لا يا حظي، لا ستيف اسمه، لا يا ستيف يا noob. لا طرده والله شباب، لا طرده. نقول له ban امشي، يلا اهل يقول GG هسه طرده شباب، ما يصير حشرت. اوه سيد ولابس كلاو، الله اعلم بعد هذا لا صدق سيد. oh my god، انا و impostor حرمت لانه سيد كان بلكت نشر فيديو. الله اكبر صعبي. اقول له ادعم قناتي. نقول يا الله نسوي هنا احنا على اساس نسوي مهمة واحنا خوش ناس ونمشي. يلا منا منا ماكو. اذا شافني باع وين حشرت، باوع وين حشرت. اوف مهمة مهمة مهمة. انا خوش، انا خوش انسان صالح. ها منو قتل؟ oh my God، ما اعرف منو قتل. يمكن انا او سيد داس، خلينا نقول هو من، بس مو راسا. خلينا نشوف شو يكتب. هذا قال هاو، خلينا نقول هاو احنا همات. منو؟ لا no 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 not me not. انا دا اكتب غلط. wait wait، مو اني والله، مو اني شباب، والله مو اني، طلعوني الله عليكم. هم زين طلعنا، فزنا. مو فزنا؟ اي والله فزنا. الا اذا طلع. ها لا والله ما طلع. هجوم وياي. انتصار ساحق، الله اكبر، انتصار ساحق. ولهنا وصلنا نهاية المقطع. اتمنى استمتعتوا، اذا استمتعتوا خلي like واشترك بالقناة اذا كنت مشترك، وفعل زر الجرس، وقول لي على شنو تريد انشر بعد Brawl Star، بعد Among Us، تريد نسوي Minecraft server نلعب بيه. وبس، مع السلامة.